مررت هذا الصباح أمام بيتك، كنت تسقي الزهور في حديقتك وتغازل النسمات. لم تهتم لأمري وأنا أقف ساعات أمام بابك. كنت أضع أفخر عطوري، لكن عبير الورد في حديقتك كان أقوى. كنت أرتدي أبهى حللي، لكن الشمس وهي تطل عليك من خلف سور حديقتك خطفت لهفة عينيك. رفعت صوتي بالغناء لك، فضاع صوتي وسط تغريد الطيور المعششة على سقوف بيتك ولم تلتفت. وعندما أعياني الوقوف ومالت الشمس تريد أن تغيب، رجعت معها من حيث أتيت، وأنا أخلع كامل زينتي وألقي بها في الطريق. لقد عرفت الآن أن جمال الكون ودهشة الخلق ومعجزة الحياة قد وسعت قلبك حتى صار رحبا فضفاضا، وفي زحمة دخول كل هؤلاء قد تسقط منهم امرأة غريبة تقف على بابه دون أن تنتبه إلى سقوطها.